سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. أدعو الله للجميع بالنجاح والتوفيق. اليوم نتعلم رسم كهف رائع وإطلالة رائعة وكيفية رسم مياه البحر، كما نتعلم أيضا رسم السحاب بشكل سريع وسهل، وكيفية دمج الألوان بدرجات مختلفة. ده اللي هنشوفه إن شاء الله في فيلم النهاردة وهذه الدقائق السريعة. أدعو الله تعالى أن تكون دقائق رائعة وأن يكون فيها النفع والاستفادة، اللهم آمين. في نصف السماء في الأفق نضيء السماء قبل رسم السحاب، ونترك السماء تجف ونبدأ نرسم الكهف، وبنضع لون مبدئي للكهف هكذا، لون وسيط اللي هو البني، ثم بعد ذلك نقوم برسم التفاصيل على هذا اللون. نترك اللون البني وندي لون مبدئي أيضا للمساحة الخضراء، الجبل البعيد بمساحته الخضراء. طبعا هيكون في المساحة دي هيطلع بعض النخيل بشكل سريع ورائع، هنشوفه إن شاء الله. وتحت الكتلة الخضرية دي مجموعة من الصخور وسلسلة من الصخور نضع لها اللون المبدئي أيضا. الآن بنضع الألوان المبدئية في كل المساحات. أما مساحة المياه بدأنا باللون الكحلي ونتدرج بالألوان شيئا فشيئا. نبدأ بالكحلي وبعد كده اللون التركوازي، لون المياه، مياه البحر الرائعة. لاحظ معايا كيف تتدرج هذه الألوان وكيف تدمج مع بعضها. الرسم طبعا بألوان الأكريليك، ألوان البلاستيك، ألوان مائية، هي يعني سريعة الجفاف بالنسبة للألوان الزيتية، ولذلك بندمج الألوان التي نريد أن دمجها أولا بأول. وهنا الجزء الفاصل بين الظل والضوء. طبعا المياه مظللة تحت الكهف، ولكن هذه الحدود التي حددناها دي حدود بين الظل والضوء، فهتكون مضيئة جدا، في حين ان بعد الخط ده هيكون المياه المظللة. ولكن المياه القريبة دي كأن هنا يعني ايه، الرملة مرتفعة شوية والمياه ليست عميقة، فالرملة ظاهرة مع الإضاءة فادتنا اللون ده. وساعة ما ندي خط الظل هيظهر الضوء والظل بشكل رائع. ولكن دعونا نذهب إلى السحاب مرة أخرى وشوف السحابة دي بتتعمل إزاي. بندي لون مبدئي الأول هكذا، وبندرج الألوان أو بندمج الألوان هكذا، ثم نقوم بوضع الإضاءة في أعلى كتل السحاب، وأيضا نتدرج بها واحدة واحدة. تابع معايا ولاحظ. ومهم جدا إننا نعرف إن مصدر الإضاءة الشمس في النص بالظبط، نصف السماء، ولذلك الإضاءة على السحب هتكون من أعلى، ولكن هي يعني في النصف ومائلة ناحية الشمال قليلا، فالإضاءة كلها تكون من أعلى، ومن أعلى كتل السحاب، ويعني اليم الشمال قليلا. وحتى على الصخور هتكون الإضاءة على الصخور اللي هي إيه،
في مواجهة الإضاءة، وده هنشوفه لما نيجي ندي الإضاءة على الصخور. الآن نبدأ في وضع الإضاءة في مقدمة كل كتلة من السحب. انتهينا من السحاب، ننتقل إلى رسم بقية المياه، وخاصة الجزء اللي هو إيه في الظل. الآن يعني بنضع حد الفاصل بين المياه اللي هي موجودة في الظل والمياه اللي في الإضاءة الشديدة خارج الكهف. وتأمل وتابع معايا كيفية وضع الألوان ودمجها ووضع الإضاءات المناسبة في المياه اللي معانا. وهتكون الإضاءة الأزيد شوية، المياه تكون مضيئة إلى حد ما من الناحية اليمين، ومظللة من الناحية الشمال بشكل يعني إيه مناسب. الإضاءة كلما اتجهنا ناحية اليمين هتكون الإضاءة أعلى شوية. في هذه المنطقة يعني الرملة ظاهرة إلى حد ما في هذه الجزئية، فخدت اللون الجملي، لون الرملة.
مهم جدا طبعا ان احنا ناخد بالنا من اتجاه ضربات الإضاءة واهتزازات المية دي طبعا يعني متصورة وهي طالعة على الشط باندفاعها كده. حركة المياه لابد ان هي تظهر معانا، بتظهر بالضربات اللي احنا بنضربها دي واللمعات اللي في المية دي. ولكن مهم جدا كما قلنا ان احنا نشوف اتجاهات ضربات الإضاءة، فهي متجهة من بعيد اليم اليمين، وكل ما اقتربنا كل ما اتجهت الضربات ليم الشمال، واحدة واحدة بهذا الأسلوب الذي نراه. وهنا الإضاءة أعلى ناحية اليمين، كما قلنا الشمس مائلة ناحية الشمال، فبتكون إضاءتها منصبة أكثر على الناحية اليمنى من الكف. أما جدار الكف الشمال مظلل على الناحية الشمال، وهتكون الإضاءة أعلى أيضا على جدار الكف ناحية اليمين، لأنه هيكون في يعني مستقبل للشمس بشكل أكبر من جدار الكف الشمال. والآن هنبدأ في وضع الملامح ورسم الملامح للكهف الصخري اللي معانا. تابع ولاحظ كيف نضع الأماكن المظللة اللي هي بتعبر عن العمق، والأماكن المضيئة اللي هي بتعبر عن الارتفاعات. وشوف الأجزاء المضيئة هنضعها فين
في استقبال الشمس، الجزئية دي هنزودها إضاءة جدا، لأن الشمس في نصف السماء ومنصبة على العناصر المواجهة، وخاصة العناصر اللي هي في الناحية اليمين، لأن الشمس مائلة قليلا ناحية الشمال. ولكن الإضاءة تكون شديدة جدا في الأجزاء السفلية من الكهف، الحتت اللي تحت، لأن الشمس في نص السماء فمنصبة على الأجزاء اللي تحت، لكن من فوق هيكون مظلل الأجزاء اللي تحت فقط، والحروف الخارجية جدا من الصخور هي اللي تكون واخدة الإضاءة بشكل عالي. أما الحروف الداخلية والحروف اللي فوق هتكون واخدة إضاءات مناسبة ولكن مش بشكل عالي. كل الأماكن العميقة بتاخد باللون الغامق الآن، وبعد كده الحروف المرتفعة هتاخد بلون أفتح شوية، فهيحدث التباين بشكل واضح إن شاء الله. تابع معايا ولاحظ. وفي الأجزاء السفلية كما قلنا هتاخد الإضاءة والحروف الخارجية في مواجهة الشمس، هتاخد الإضاءة بشكل عالي جدا هكذا. الشمس انصبت من أعلى من منتصف السماء، وقعت على هذه الأجزاء السفلية هكذا. حتى في الجزء الشمال برضو الصخور الممتدة دي اللي سقطت عليها أشعة الشمس واخد إضاءة عالية، وخاصة الجزئية دي فقط. يعني في حدود واضحة للضوء وحدود واضحة للظل هنا، ليحدث التباين العالي ده الملفت اللي احنا شايفينه. وهنزود الإضاءة كمان وكمان في الأجزاء دي، واحدة واحدة واحنا ماشيين كده.
بعد ما عملنا الألسنة الخضرية دي، شوف هنرسم النخل بشكل سريع جدا وبسيط، وبيغير الملامح، بيغير الشكل. تابع معايا ولاحظ. هنا الفرق واضح كما نرى، مع ان هنا يعني احنا بنضع اضواء، ولكن اضواء مناسبة، اضواء ما فيهاش الضوء العالي. اما الاماكن اللي مضيئة، مضيئة بشكل ملفت، في حدود بين الاضاءة العالية والاضاءة الايه، الاضاءة المنخفضة، مع انها كلها اضاءة. والاماكن المضيئة دي هنزودها اضاءة في الاخر على اضاءتها دي، علشان توصل لاعلى الاضاءة، لانها في مواجهة الشمس. هنا نضع جسر ظل عالي جدا بين ألسنة المية والرملة.
والآن نضع أعلى الأضواء على الإطلاق في هذه الأماكن المضيئة هنا وفي الناحية الأخرى لتنتهي رحلتنا اليوم. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. وفي الختام دعواتي للجميع بالنجاح والتوفيق والسعادة في الدنيا والآخرة، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيل. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.